كاوي بكي مخفي والكيف الدات ما برالي ما برالي. بعد ما نكويت وبريت جراحي تعالوا. الله الله، غنى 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 خويا. يحياو حتى يهولوني ونعود مسهر الليالي الليالي. ويا حسن الجرى لازال. الله الله، السلام عليكم، مساء الخير عليكم مشاهدينا الكرام، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مشاهدين قناة زهره تي في الاوفياء، ورانا في بيونا وجماعه هافات الكو، كنت حنقول الكو دخلت لي مع بيونا والكو في بيونا وجماعه هافات الكوزينة الرائعة الهائلة الخلويه اللي فيها الضحك، فيها l'ambiance، فيها الطياب، فيها امين، فيها amigo. ايه فيها amigo. ايه علاه واش عم بالكم نتوما amigo؟ انا الكاوي الكي مخفي والكيف الدات ما برالي ما برالي. هاك تصفق تصفق عليك يا الجزائر يا العاصمة، سومت قيمتك عظيمة، حبك في قلبي ديما الى يوم الدين، دوك اللي ما لهم قيمة وكلهم الماتين، وقولوا لي يا سمعين محرز العاشمي وين، قولوا لي يا سمعين اليوم يدير وقيله باش. الله الله خويا محرز، محرزو خويا محرزو يا وليدي. ها خالتي البارح رحت الحمام ريغه. تشعل حبيبي الغالي. شوف نسيتكم كاع، نسيت الشعر. حكيت بلي حجره هكذايا ضربت حكيت. هذا حمام ريغه بركة. l'équipe بدون اطاله، خليكم مع هاد الزوج. Bon jamais شفت متنافسين يحاوزوا animateur، انا دوك راح نحاوز روحي، ما نفهم روحي اخويا. ايه امين، صح الزرب يتحرقت. L'équipe نخليكم مع هاد الزوج مهابل بدون اطاله، نخليها لكم. يلا تهلاو في روحكم. ماشي لا مال والضمان يا وليدي، بالك غلق الباب موراك باش ما يخرجش الحس quand même الجيران راقدين. شنو كاينه حاجة ما تنساوش ال principe، راني نولي كاش حاجة، كاش ambiance، كاش دربوكا، كنت تعرفوا خوكم. ها مهني يجي يجري كاش مشاكل راني انا ثاني يسحقوك. روح Yes That's good. شنو هذا؟ عسيله. تعرفها هذه؟ انا هذه en anglais عسيله، en arabe en anglais amigo. No honey. دوك تجي وسيلة تقول لي كلش. Miss هاني. ها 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 Miss هاني. بسم الله. Ça va؟ واش راكي مدام وسيلة؟ بدينا وعلى النبي صلينا، وجه الباشوش رانا شفنا وتمتعنا وزهينا. يلا واش كاين اليوم؟ تقولي لي انا على بالي اليوم كاين الحلو، راكو تشوفوا العسل، السكر. واش راك دير هنا؟ يلا عندك pâte à filo، les cigares. Cigares cigares معروفين dessert، الله الله في رمضان ولا في المناسبات تاوعنا ولا طهارة. Voilà les cigares نديروهم يا بديول تاع الدار يا industriel، يا عندنا la pâte à filo. Donc عندنا الورق la pâte à filo، ورق filo ماشي فيلو، كاين يقولوا له ورق القولياش صحاب الخليج. Donc عندنا 3 كيلات لوز، عندنا كيله تاع السكر، دير غير هكذا شطح كان شطح. Voilà عندنا 3 كيلات لوز بكيله سكر. واش تاني نديرو؟ عندنا السمن، الله الله دوبو باش نحطو فيها العفسة. هذه فيلو، حط لي هنا السمن نطيبو الفيلو. لا لا نطيبو في الكسرونه الفيلو. نقول انا فيلو. فيلو وين؟ فيلو وين؟ فيلو فلسفة. والمزهر هذا مزهر. عندك 3 كيلات لوز بكيله سكر، نديرو رشه تاع القرفه ونطموها بالمزهر غير شوية وتحط الحشو. القرفه هاي ملهي ما تلومينيش. ونديرو الحشو شوية في les cigares ونطوهم. يلا صح اسمعيني، ينقلاو في المقله ماشي في la marmite، ومع الاخر نعسلو. بصح كي نقلو واش نحطو هديه؟ وشنو واش كي نقلو السمن؟ ما واش تقلي؟ لا لا نقلوها بالزيت. دير شوية سمن باش تجي هذيك معطره، وانا ندير وانا في les farces ندير شوية سمن باش تقعد طرية. إيه دوك كي نحط السمن. وين واش راح ندير نحط فوقها؟ في المقله. نديرو بالزيت، نقلو باش نقلو الصامصه والبوراك بالزيت. دبر راسك، راسك ثقيل. شفت؟ محكورتي يا جارتي. شفت شحال؟ ثقيل. يا يما يا ثقيل يما ثقيل. يا يما، عندنا تحلية جزائرية كما نقولوا حنا المحلبي. اصحاب العاصمة يديروه، وصحاب تاني ناس قسنطينه، الله الله بالشريك وعباك هما. حنا نديروا المزهر، هما beaucoup plus يديروا ما ورد. D'accord؟ Donc المحلبي يجي ب la poudre de riz. شوفي ما هاد l'inox حتى نجيبو اليوم. نقلو. لا لا، ومنها est-ce que هديه. بهذا اللي نقلو السيكار. روح روح، هبلتني ورم مرارة. اي خلاص. Donc عندنا الحليب، عندنا la poudre de riz et السكر. Mais بكري كانوا يعبروا بالكيسان. ماني الله يرحمها كانت دير 6 كيسان. لا لا، بنت القصبة كانت دير، oui، كانت دير 6 كيسان حليب بكاس poudre de riz، d'accord؟ والسكر حسب الذوق، و bien sûr يعطروها بالمزهر وطيبها حتى تعقد ونحطوها في الكؤوس. Et bien sûr نسقمو باش نديكوريوها بالقريفه. مدام وسيلة، كنت تكملي خيرك تعاونيني كيفاش نبداها برك، هذا ما كان. انا نعاونك. النصائح اللي نتاع الشيف وسيلة كما العادة ما نسمع لهمش. يا يما مازالها في السم ديالها، يا يما طبيعك ما تبدليهمش يا وسيلة اختي. دوك انا كيفاش حنبداها؟ قلت لك حط السمن، دوك نحط السمن واش نحط فوقه؟ نعمة ربي بلا عقل. انا بالهضره ما فهمتش، هاك حاب نفهم لك بالشرات. ميستر بين عاود لي بك بالهضره. ومن بعد كيما راك تشوفوا اعزائي المشاهدون المشاهدات، اذا راكم en famille لازم تتبعونا bien وتسمعوا. قالت لك حطوا 3 خطرات كيما هذه، يا الحالة تدفك. Voilà. روح شوف est-ce que هكا ولا لا. لا اختي جديتي صحة، انا ما كلتي مانيش حاصل، راني حاصل فيها شوية. معليش نجي نحرك قدامك، نجي الطنجره تاعي ونجي. احكي مالك. يا وليدي خرج لي الطبق. ديرها في الاخرى هذيك حنطيب فيها. شوف محرز، بسم الله ما شاء الله. جاني بالشرب الخافية ويحكي لي ما صار، وقال لي اسمع لي بهاك دير الخبار، في وكر نتلاقى وعلى الطاسيلي غنى. هادو جاو يطيبوا ولا جاو يشطحوا؟ That was good. That was really good. That was really good. عجبتك؟ That was really good. علاش؟ When you put the thing on your head and you start bouncing, that was really good. That was very very good. من قلبك ولا برك هكاك؟ والله I'm so proud of you. محرز روح عاوني خو. دوك نكمل نجي نعاونك. هي روح دوكا. اصبر، راني ن concentrer. وسيلة حلها. شاف وسيله، شاف وسيله، روحي تشوفي هذا الندب اللي حطيتيه لي، عاوني، ما فهمت والو. واش حطيت لك؟ حطيتي لي هذا العفسه. كاين اللي يتباعوا ملاح وكاين اللي يجوا مفتتين. روح نعطيك واحد الفكره. واش؟ روح. قولي لي. روح تشوف، راك تشوف هادو la pâte à filo، زيد قطعهم هكذا carré وحط المقله تسخن، d'accord، وقليهم بشويه، غير يحمروا نحي وصفي. نقليهم بهديه؟ زيد. انت راك شاحن على هذا السمن هذا، دير شوية سمن وشوية زيت. اه، بالزيت. ايه، هذه شغل une pâte كيما البقلاوه les chutes يا اخي، تجي بنينه باش ما نرموهاش au moins. نعم، ربي. ايه، moi مدام بيونا، الله الله. سوي. نسيتوها. تقولي لي نسيتوها. ما نسيتهاش، كانت في بالي. لا. فكرتيني فيها. مغرفه تاع السمن، دير شوية زيت، قطع carré وقلي fur et à mesure ونحي، دير papier bien sûr او عندك باش يشرب هذاك الزيت. نطيب ومن بعد معاهم. حمص لي اللوز وحطو هكذاك، حمصوا الله الله اللوز و décorer لي ودير شوية un filet de miel، العسل، d'accord؟ هي العسل ما يكون لا خاطرك. يا اخي فهمت؟ فهمت فهمت فهمت. يا ايمان خايفه. عاودت عيط للشيف وسيلة باش تعاود تفهمني، باينة وانا راسي كي كسكاس، ما فهمت والو. ايه، ياك avancé ت حبيبنا. خلاص كملت، c'est bon. يا حسرة، ال dressing راهو بالطبع، الحالة راهي بالورد، القريصه تاع بكري. dressing. خويا، انت كملت صوالحك، نروح نشوف حوالي، دوك تجيبي وانتي طيبني مع هاد الحاجه. دوك انا كيفاش نبدا هادي؟ كيفاش كملت. نبدا؟ يعني كملت وتمت من المحلبيه. حط هادي، ايه، زيد زيد زيد. يا الجنية والجمرة هذه ما تطفاش. ايوا. وغزالي مالو مالي مالو مالي مالي مالو مالي مالو، إيه إيه. وغزالي مالو مالي مالو مالي مالي مالو مالي مالو، إيه إيه. وغزالي مالو مالي مالو مالي مالي مالو مالي مالو، إيه إيه. وغزالي مالو مالي مالو مالي مالي مالو مالي مالو، إيه. والنوم خفيف. ايوا، شطح حجي، لا لا، شطح ورقص وردي حجي. نحب وليت نحب نشطح كيما نتايا. ما تقدرليش هاد الصوالح، بعت لهم وديتي مشاهدينا الكرام، مانيش نضوي. درنا ليه درنا. لازم نلقاو بداو بقى. واش راك دير؟ فهمني. اصبر، اسكت. يا ربي يا ربي، مكلوب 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 مكلوب، ويا ربي الدم، ويا ربي انا ما نحملش. روح، غير حبه، غير حبه، غير حبه، يا ربي. نزيد لك، نزيد لك. زيد زيد زيد. عوجه عوجه، يا ربي حرام. آي. زيد. هاك. واش راك تشوف؟ اعطينا الحمراء برك. ولا لا، هو ماشي انا. يما بابا حناني، روح وليدي، روح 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 روح. آي. هيا هيا، توخدت وليدي، توخدت توخدت فيه، يا ربي اسمح لي جي، والله غير جبتك مني وراس بابا غبي. دوك نروح نشوف لك حل. لا تربح. لا لا، بعيد الشر، والله دوك نروح الحومه نصدم اللي نلقاه نجيبو، طالب، شواف، طبيب، فرملي، العساس، كليجات، راني جاي. اتحمل شويه، هذه دنيا فايته، استربط تعيش وليدي، ماشي في صحتك فيا. راني جاي، راني جاي. اي اي اي، صبيرة صبيرة. طراح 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 طراح، ويا المطالح. يا يما العزيزة، واش راح يتصرى في بيولا وجماعتها؟ نوكل عليكم ربي. وايا بالك ولدي مخلوع، هاني جاي ولدي، هاني جاي، هاني جاي. تريح لهنا وكمل. ارواحها ها ارواحها ها ارواحها، خليتك انت بسيطة وليدي، ها ولدي قطعت القطع وشكرا قطعت والولاد المراض. ارواح بابا حناني، وانت مع اللي خشين وجاموس. يلزم لك هذا الخيط. هيا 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 المزروبين، ها هيا هيا. انا مسند. هنا هنا. انا مطرح صوف. هي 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 لحمك عاصي، ما عندي ما ندير لك ولدي. احمد ربي رانا في الليل، الحرام هاي الزينة. اي ما راسك خد بالله علي فمك. الفو واش دير؟ واش دير ولدي؟ تبلع علي فمك، واذا وجعتك خبي في قلبك. ما نبغيش الموفيطه. واش ما نبغيش الموفيطه؟ فوالا خيط كبير يا سيدي. هالبركه هالبركه هالبركه، ما طراح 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 طراح. هالبركه هالزين هالزين هالزين، ويا الخير ويا الخير ويا الخير. واش بك يا مخلوقه؟ هو ما تبكيش، هو طراح معاك. عندك مطرح، عندك ما طلع، عندك اش حاجة نيجيك. ها والله نيجيك. راني حاسك ما نسمعوش. بسم الله. الله اكبر. ما تخافش. دور وجهك ليا، والعيطه ماشي في وجهي، وما عنديش نمحي المفيطه. نحيدك هذه واش بيها مخلوق. الله اكبر، الحمد لله. زينة زينة، فكرتني كنت خايف البقرة. الله اكبر. الدوسيان يا ايه هذه ما وجعتوش يا سيدي. هذا وجه واحدة. الدوسيان الجاية. المهم تكمل طياب بيونه، وطياب بيونه راهو مش حاجة عادية. راح اتمنى راح اتمنى. مالك؟ عاود حبط يدك غاية، حبط يدك زين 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 زين. الله اكبر. يدك هنا، جيب يدك هنا. اي اي رجلي طلع طلع. بلع لي فمك. محرز مسكين ما جبتوش طبيب، جبت له طراح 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 طراح. هالخيطه سيدي كملناها ومازالوا بزاف صوالح. مسكين شحال درت له بوا؟ ما تعينيش راسي. هذا تما سبعة تقدر تبات فيه normal. درت حسابي وجبت لك هذا الباسما en cas où. هاك على بالك en cas où طراح. en cas où دي شابه شيخ. سمعني سكاتك. والله غير شابه en cas où. يا والله قرا يا سيدي. ونحي يدك بك ما تصرى. نعاونك. ها والله قرا سيدي، فكرني في البقرة سيدي. ايه الله الله، عافية عافية عافية. هذه fiançailles، هذه fiançailles ماشي طراح. احترم لك احترم لك بارا. يسجيك طلعوه يطرح لي مطرحي. او كاينه حاجة مدتها لي المراة الله وقالت لي هذه ديرها في حسباتك مرحوم عجبتها. بس ها المراة شمدت لك cadeau، قالت لي لما خيطتهاش مليح وما تغلقش هذاك الجرح، وعلى بالي باللي السيد سمينو كاع. ها لصق الله رضيت. بسم الله الله اكبر. انا باش ما تبكي على الله راضي ثاني بالعقل. هبط يدك يا ها فكرتك، ها فكرتك خرمانيه. sanitaire sanitaire سما. اي واحدة زوج على ربي والنبي. با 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 عاود نسقك عاود نسقك عاود نسقك عاود نسقك. وين خيطك؟ اكثر واحد باش تهبلي فيا تهليك يا ربي. شو نعاونك؟ شدي هكا. هذا علينا كي تكي بيونا. ترى تعرفها بيونا تعرفها. والله ما نعرف بيونا. لا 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 انا ما نحبطش اليوم. مهبول انت. طيحي طيحي خير كثير خير كثير خير كثير. الله يبارك. خير كثير يا وليدي. الله يبارك يا سيدي. ها بقرتي dédicace ليك من عند استوديو زهرة. ولا بروشة تايا كيك ما يصير قولي لنا خيطك، ما عنديش problème. حبط لي يدك وما تهدرش. انا عندي حبط حبط. بسم الله. اي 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 سيدي ماشي قدام في وجهي هكذا. اصبر ندور نعيدك. هم عندك الحنزيه حساب غريبة. يا حوجي حبط يدك حبط يدك. اصبر بالعقل. اي عافية عافية عافية، ما تخاف ما تخافش. يا ابني يا ابني عيدك ما تخلعنيش. واخي قصني على بالك. يا انا بري وينه، يا انا بري وينه، يا انا نعشق في صليحه مولات العينين. هذه صليحه هي كلاكس ديالي كنت نبغيها نبغيها وبحث المكره وبحث الله راضي على غيرها. يا انا بري وينه، يا انا بري وينه، يا انا بري وينه، راني نعشق في زهرتي في كحلة العينين. اي انا بري وينه، يا انا بري وينه، ياني نعشق في زهرتي في كحلة العينين. يا ودافع. يا نابري وينه، شكورة شكورة شكورة. انا خيط بسيط كحل العينين. جاي نديك ليك، هاي نديك ليك، هاي نديك ليك، هاي بسم الله. يا سيدي. بسم الله بسم الله بسم الله. بسم الله. يا سيدي سيدي سيدي، تجيبوا لي مضراحه. بالعقل بالعقل بالعقل. يا وليدي. ها. اروح جزيك الخير ان شاء الله، او عندي رومادي ما نقدرش المطرح. إيه دوك نوصلوا هذاك المطرح ديالك. اروح اروح اروح، اعطيني خيطي. اول ما قريت تذبح ولا شادير لها. انا كرهت. اعطيني سؤال. حط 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 حط. عاون انت. ويا نابري وين، ويا نابري وين، نعشق فيك ويا صليحه كحلة العينين، ويا نابري وين. صفقوا معايا صفقوا. ويا نابري وين، نعشق في صليحه كحلة العينين، ويا نابري وين، ويا نابري وين، انا نعشق في وسيلة كحلة العينين. هيا الله يرحمك، علمتني صغاري كي مريوه، انا نروح بهدلت بيا وجهي. الله الله. طراح. كاش خياطة نعيطوا لك. طراح طراح طراح. اتهلا طراح، تكون عندنا numéro يا خوك، شما واحد تبليسه ولا. اتهلا. ما ننساش سفرة اليوم مع عبد الرحمن. صاحبو مريض مخيط، جات طقوجه هكذا تصلح، يدخل في البرا هو يصلح. خيطتو بالطبع، كنت خايف برك الخيط ما يكفينيش. داويت له الجراح وزيد حبيت نشطح ندير له l'ambiance ومنها نطلب l'excuse. ياك انا ما قلت لكم، ياك انا l'excuse نطلبو بالسماحيه. انا هكذا ما نقدرش ندور هكذا مع عباد هكذا. انا عارف صاحبو مخيط ما عنديش نسمع هو يشطح. واش قلتوا لي؟ مول القمجه تسحقوه دوغه ما مليان معاه، مولاك الفولار لابسه حاجة كحلة قري. هام جايين انا بعثتهم لك، اتهلا فيهم. surtout هذيك لا هي صح، روح صح. اليوم مع امين كالعادة، ni جو ni ambiance ni والو. لو كان ماشي انا يا مسكين امين يروح في 60 داهية. اصبر تشوف. والله ما كنتش قادر تجيب لي مثله. نغمك كبير. ايه نعيط له عمو طراح. ما تمسنيش. راه ما تمسنيش. وش بيك وجعك؟ لصق لي زوج صبعتين مع بعضهم. هذا هو الطراح، عين gauche عين droite. normal محرز تكبر وتفيق يا وليدي، تكبر وتفيق يا خويا. هذه هي الدنيا، طيحه ونوضه. كما نقول لك، كي ما تجيش في الصحة تجي في الدراهم. هذاك هو بصح تجي في صحتك تندب والله. انت جابو ان شاء الله. دير ريجيم هاك في الكوزينة، تعلم ماشي غير الطياب. راه يدك. انا نعلقها لك هكذا برك. هو قال لي صح ولا غير؟ هو قال لي ما تمسنيش يا ودي، يا راه هو قال لي هكذا برك. ارفد يدك زعما on dirait plâtre هكذا. هي بابا حناني، هي وخطك، هي. وهذه قال لي 24 ساعة، قول له ما ينحيهاش. زاد طلعت شوية يدك. محرز مسكين اليوم تقطعت يدك، كان يسقم لي في العفسة، ولكن تقدرت الأحوال، سح الدم وجبت الطبيب. أعزائي المشاهدين، مسكين بسيط اليوم ما راهوش يضوي، الأكسجين خلاص له في البحر، راك توجع زعما. الفن c'est le jeu، c'est l'art، الفن زيد. نهار ما درت فيا، نهار ما بيعتني البيونه، ونها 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 ونها. لا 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 اي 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 عودة عودة عودة. ارواح يلا كار. واش داك تخلط فيا؟ قلت لك انا واعر. اتغاشى ولا خبط راسك، انا ماني سامع بك. دوك انا نربطك كيما قال لي عمو طراح، فتشو راسك هكا صح بابا حناني. هي نوض الغاليين نديهم، انا ما نخلي لك والو يا بسيط. كيفاش انت طيب وانا ما نطيبش؟ ما حصلتش. بسم الله. الخيوط اللي كانوا في وجه محرز انا مانيش responsable عليهم، ياك انا باش شتي مالحة اي حاجة تصرا في ال plateau amigo هو السبه. جوزي دوكا ما كان لا l'anglais، ما كاين ni ماريكان، ما يديك ما يجي. حزنط بابا حناني. هي يا وليدي، هي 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 نوض. هي ما شحال ثقيل، مازالك ثقيل يا بسيط. جاموس يا يما la voix مارلين مونرو حدير shooting. يا يما يا يما داك. اصبر الشوشه، شوشه برك خرجها. voilà voilà داخله عروسه. ابا الورد والياسمين. أنا حاب نسمع الرنة. OK. فكرني محرز كيفاش قالت لي وسيلة. دوك فكرني sinon نكمل لك هذيك اللي بقات. على باليش واش بيه وجهي. قالوا طراح ال amigo دير له هكا دير لي هكا. ارفد la pâte. حطها à côté. ونقي هديه. نرفد la pâte. حطها هكا à côté هكا هكا. نقي هاد l'espace. D'accord. ماكش تمسخر بيا ياك؟ صح. روح يا المزهر برك. انتم علاش تهبلوني وتخلوني نوصل هذا الموصل ندير لكم هذا الشيء كامل؟ تعرفوني باللي انا خفيف على المقله، تعرفوني باللي خفيف على التسويد، علاش تهبلوني؟ علاش ما تسمعليش الهضرة؟ لو كان سمعت الهضرة ما يصالكش هذا كامل. عاود نجيبها لهنا. لا. كون اهضر normal ما بيك والو. واش بيك؟ رفد la pâte بلا عقل وحطها لهنايا وحطها برك. حوس على une partie مليحة هادي اللي في الوسط وجبدها بالعقل، parce que كل ما بترفدها بتقطع. ناري ورمادي كمل. زرعي وحصادي ننزف وانا جلادي. ايوا جرحي ومدادي كبر راسك كمل. حزني وفؤادي قربت وزاد بعادي، وكانوا احلامي بساطوا في قدامي، طاروا كيف حمامي وما ردوا لي سلامي، وجمعت حطامي اللي بنيت بيها صنامي، ومشيت في ظلامي وحداني في زحامي. بكيتني بكي بكيت قضاء وهو اللي وعليه طريق هضاب، انا ما قديت. نعاونك. ما تمس ما تمس معليش، انا ندير ما تمس. انت بديت تكمل خيرك يا وليدي في كوزينتي. الله. خايف الشميسة تشرق علينا ويفيقونا في المدينة، يشوفوا ويسيروا يقولوا فينا يا عمري الله نرحلوا، يا عمري الله نرحلوا. يا ربي العزيز، يا ربي العزيز، واش نقول لكم، واش نشكي لكم، واش حيصرى في بيونا وجماعتها وعلى هكذا. ما تخافوش ربي. بيك مسخينا كل الصباح يدير الخير ليجينا، هذاك اللي ما نحمله، هذاك اللي ما نحمله. خايف بلا شميسة تشرق علينا ويفيقوا ناس المدينة، يشوفوا ويصيروا يقولوا فينا يا عمري الله نرحلو، يا عمري الله نرحلو. حبيبنا ماشي شعبي، انعم والقمجه تاع قبلي اتاي، ايه يجي عندكم او شنو، ايه باش يقول لنا كلمة نقول له يهضر اهضر. يبقى مو القمجه تاع قبلي اتاي يجي يقول القمجه تاع ال receveur بلي راح الحال، البيس تاعك راه طول حبيبي، activé ماشي normal، activé amigo، خلينا في المسخير تاعك راك واجد. نعاود نقول يولي لك. صح صح. bon انت يا بوصبع المكركد، activé روحك، اطلق روحك، اطلق روحك، اطلق روحك. اروح ادهنهم هكذاك هكذاك. قال لك خلاص الحال خويا بعقلي. هذوما السيجارات محرز، بس نحيدك نحيدك خير منا نشويه لك خير عليك، نشويهم برك ونكونوا فينينا الحصة تاع اليوم. مروحة منا حنا كملنا la recette على كل حال. Nettoyage time. بسم الله. هذا الاربيت ما قعدلكش بزاف، راني نقول لك ما تخافش فيا، بس ما قلتوليش عجبكم وجهة المحرز اليوم؟ هم على بالهم بلي نسقانيهم انا. ايه دعوة راهي، بصح عندهم حاجة مليحة، كل ما يكملوا خدمتهم ينيطوايو كلش. Ça fait plaisir. واش من nettoyage؟ بصح انا ما نحبش نحلهم العين، نحلهم العين يا ماما ياكلوك. ايه شنو هذا؟ ايه المحلبي. لا لا ما ندوقش حتى نشوف الاخر واش دار. ايه طب سيفارق. واه يا واه فيها الصيادة هذه. متفاهموا على راسي بصح مع من طاحوا يا ماما. البوفو محرقة كنت تشوف. اي. واش لا راك تمشي كي النافسه. واش كاين؟ يا مدام بيونا جيبي لي حقي. هيا تكم روحك صح وجه الشر لون. اي. انت دير cuisinier نتايا. كي نشوفك خلاص نشبع. يا مدام بيونا. لصق لي زوج ساعتين. ضفرك برك. انا كنت نعاونو يدير السيجار. ايه. قطع لي يدي. قطع لك يديك؟ كي قلت له روح جيب شكون يداويني، جاب لي طراح خيط لي زوج صباعتي. اي. ايه الله غالب. شافك عن بالو ضربة حب يخيطك. اسمع انت. أنا خايف أقابلك، أنا خايف أقابلك. أنا راك محجب هكذا. خفت أقابلك بهذا الطبسي الفارغ. خاف يقابلني بالطبسي الفارغ. مين؟ انتوما عباد ولا حيوان؟ قولوا لي. حيوان. حيوان. يا عرفت روحك. وانت؟ يا يما semi-remorque خلاص او طاحون بال. يا ربي يا ربي اعطيني الصبر. يا امين يا رب العالمين. يا ربي اعطينا كلام. هيا تبعوني. حكموا الصدر. طرح ما كاش دوكا. اسمع خلينا نكملوا خدمتنا، خليني ندوق ومن بعد هذيك توجع. بعقلك عندك الوقت. جع. انت شوف كي تهضر زد صباحك يرحم بالك. بنينة رهج. أين باين بابا من ال sabotage ما تخرجوش، في عود تتفاهموا بيناتكم، راكم دايرين صنعة كيف كيف، هذا يعاون هذا. لا لا هذا مبيونة. ناس بكري واش قالوا؟ عدوك هو مول صنعتك، أنا هذا عدويا وين نروح مقابل جرتي. هاو جابها في سبعة. علاش تحكم فمك؟ يا ولادي يا ولادي يا ربي يا ربي ان شاء الله يتفاهموا يا ربي. طيب انا لقيت لكم حل. بركة ما تتوجعك النفسة. هاوليك الدواء تاعكم. هاكم هاكم يا ربي كولوا. بسم الله. ما تقولوش بلي انا مشحاحه ولا انا ناكل ونوكل. وكلني حنوكلوا على سعدك. حل فمك. Not that much. طيارة طيري طيري أم المحرز الدخلي، طيارة طيري طيري. أنا اللي بيتيوني هنا. أيا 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 طيروا يرحم باباكم. طيروا ما نشوفش ال figure تاعكم. ابن عمي شوف سبحان الله العظيم، ما كيروحوا يخلوا les traces ديالهم، هي les cannibales. واش تحبوا؟ بصح نحبهم.